الاخوان ضروري ومؤكد خاصكم تشوفوا هذا الفيديو. الناس اللي كيبغيو يعرفوا البزيوي شنو هو، الناس اللي كيبغيو يشوفوا البزيوي مخيط، البزيوي المخزاني، البزيوي الملكي، هادو اللوينات ملكيين، اللوينات راقيين. هذا هو اللي ما لبسش البزيوي في هاد اللوان راه ما لبسش في البزيوي. كنبداو بهاد اللوينات عاد كندوزو للوان اخرين. اجي معايا هنا، هاد الجليلبات خدمناهم للاخ السي محمد من مدينة مراكش، مقيم في دولة فرنسا. الزبون اللي ضرب عندنا الطريق مسكين من مراكش حتى للرباط، ومن الرباط جا عندنا حتى لكازا. كنا مشاركين في المعرض وجا وبغى يخدم عندنا، مشى عند ناس اخرين وما ارتاحش وبغى يجي يخدم عندنا. قال لك خويا وديع انا شفتك ارتحيت لك، بغيتك انت تخدم ليا. خدمنا ليه جوج جليلبات ديال البزيوي الملكي، وخدمنا ليه جوج جليلبات ديال المليفه. تحياتي لك اخي محمد، واسمح لينا تعطلنا عليك واحد شوية، ولكن راه خدمنا لك شي حاجة متقونه، شي حاجة راقية كيف ما بغيتيها. خدمنا لك هاد البزيويه بيضاء اللهم بارك، بالسدا بيض والحرير بيض، شي حاجة راقية، الخدمة كيف ما طلبتيها، زواق الدبانه اللهم بارك. هانا تبارك الله، شوف كيف ما صيفطتي لي في الصورة. في الاول تفاهمنا غير على السفيفه، من بعد ملي مشيتي لفرنسا قلتي لي حاول دير لي سميتو، حاول دير لي الدبانه، وتفاهمنا كذلك كنا غادي نديروها عبد اللهويه. ساعة قلتي لي لا راه جلابي فيهم الخراط، وخدمناهم بالخراط. حنا ديما كنتصنتوا للزبون، داكشي اللي قال لنا كنحاولوا نديروه. نقدروا شي مرة نغلطوا مع شي client، ولكن راه واحد 99% ولا 98% كنديروا داكشي اللي قال لنا الزبون. خدمنا ليه هاد البزيويه بيضاء كيف ما شفتوها. حنا راه نقدروا نخدموا لكم باي لون، غير شوية د الوقت. عندنا المعلمات ديالنا اللي كيخدموا شي حاجة راقية، كيحطوا من يدهم الشهد، كيحطوا الذهب تبارك الله. الله يحفظ لنا المراة البزيويه الشريفة. نساء بزو راه هما اللي رافعين الاقتصاد ديال بزو. بزو راه ما كاين حتى شي حاجة في بزو من غير هذا الشيء. بزو راه غادي للانهيار، غير هاد الصنعة هادي اللي حافظاها. اما بزو راه مشات في خبر كان. ها انتم تبارك الله، شوفوا اللهم بارك، خدمنا لي ثاني هاد البزيويه هادي اللهم بارك، شي حاجة نخويه، شي حاجة ملكية، شي حاجة نقية، وحتى هو يستاهل اللهم بارك. ملي قلنا له ودي الجليبات ديالك راه وجدوا، وسمح لنا على الرسل، قال لك لا لا خي وديع انا داك الشيء عادي جدا، انا عارفك اشنو كاين، عارف شنو كاين في هاد العواشر. ها انا تبارك الله الخدمة بالصحة والراحة السي محمد. شوفوا هادي راه كيلبسوها الناس، هادي بزيويه كلاسيك، اللي ما دارش البزيوي البيض مشرط بالذهبي راه ما دارش في البزيوي. هادي كيلبسوها الناس اللي عندهم عرس، الناس اللي عندهم مناسبات، الناس يلبسوها الشباب، يلبسوها الشيوخ، يلبسوها الناس اللي في متوسط العمر، يعني كتلبس على طول، على طول، يعني في المناسبات الدينية والوطنيه، اللي عنده كما قلت لكم مناسبات الزواج هكا، الناس اللي مقبلين على الحج، هاد اللوينات راهم راقيين كيتلبسوا. وحنا في البزيوي راه عندنا جميع الالوان، واخا ما كنشهروهش بزاف البزيوي، ما كان ما الصراحة حيت العشاقه ديالو قلال. عندنا واحد النسبة ديال العشاق ديالو كيتواصلوا معنا direct في الواتساب كذا، ها بغينا هاد اللوينات بغينا هاد اللوينات، حيت البزيوي راه ما يصلحش تحطوه في les réseaux sociaux، لان الناس ما كيعرفوش البزيوي. راه ابتداء من 2000 درهم بغيتي شي حاجة راقية، غير الخرقة يعني ماشي اي واحد كيعرفو. ملي كتحط البزيوي كيقول لك الثوب هنا لقيناه غير ب 200 درهم، ما كيعرفوش البزيوي كيفاش مخدوم كيفاش كذا. هادشي علاش حنا كنبغيوكم تاخذوا شوية من وقتكم، دخلوا الفيديوهات ديالنا في يوتيوب، كتب جلابه البزيويه، سواء عندي انا في الفيديوهات ديالي سواء عند واحد اخر، المهم تعرف الفرق بين الاثواب. البزيوي راه بوحدو. وعلى سبيل حضيو النصابه، حضيو من النصابه، راه البزيوي الخرقة المليحه ديالو راه ابتداء من 2000 درهم. راه اليوم تواصلت معايا واحد السيدة كان غينصب عليها واحد السيد، عاطيها شعره حره وكيقول لها هذه بزيويه وبغى يبيع عليها ب 2000 درهم مخيطه، وهي ماشي بزيويه. بيعها شعره حره ب 2000 درهم وما تقولش لل client بزيويه، راه هذا الشيء راه ما خدامش، راه هذا الشيء راه ما كيدومش. بيعوا بالمعقول، بيعوا بالمعقول. تحياتي لك اخي محمد، وشكرا جزيلا على الثقة، وان شاء الله غادي نديرهم في l'emballage ونصيفطهم لك، وانتظر الفيديو الثاني ديال الجليبات ديال الملفه. تحياتي لكم، اخوكم وديع البزيوي، شكرا جزيلا لكم.